16/12/2012 مدينة رستم. مرحبا يا خالي. أهلين. احكي لنا شوي عن اوضاع البلد، شو صار معكم هون؟ احنا اولادنا قاعدين تدمرنا بالطيران وما في لا خبز لا مازوت لا شيء، تدمر علينا. شوف الدار تحكوا وقع الحيط على وقع الحيط على الاولاد وماتت عالم.